السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. bonjour يا كيوتات، يلا نعمل اليوم وصفة النجرسكو. okay، أول شي هون حطينا بصل، فرمنا بصل مكعبات، خلينا هيك حتى ياخد لون. هون معنا الدجاج، دجاج مسحب غسلناه كتير منيح، فيك تقطعيه شرايح، فيك تقطعيه مكعبات بهذا الشكل. okay، صلوا على النبي يا بنات، ادعوا لي دعوة بظهر الغيب. الله يسعد قلبكم كلياتكم ويرزقكم كل ما تتمنوه يا رب العالمين. اللهم انصر اخواننا نصرا عزيزا مقتدر. هون قطعنا الدجاج بهذا الشكل. شايفين؟ فيك تقطعي شرايح مكعبات كيف ما بدك. كمان اي باستا بتقدري تستعمليها، بس هي احسن شي مع الاسباجيتي. okay، شكله المقطع بينعاد، ما بعرف. لا لا لا، محمد رسول الله. يعني عن جد المونتاج والهذا اشي مرهق، فاكيد ما راح اسوي تاني مونتاج. المهم احكوا لي كيفكم، شو اخباركم، كيف العيد معكم، طمنوني. كيف بنضل بالمطبخ، مخطوفة بالمطبخ، انا بنضل بالمطبخ. كيف العيد معكم؟ مين اللي سافر، مين اللي لسه ما سافر؟ هون قطعنا المكعبات بهذا الشكل، ضفناها على البصل، حطينا هيك ملح، فلفل اسود، ماجي، بس ما بدي بهارات كتير لان هذا يكون white sauce، باستا white sauce، فما تحطي بهارات تغمق. okay، يعني انا لو عندي فلفل ابيض حطيت، بس ما عندي للاسف. هون سلقنا الباستا وخدنا شوي من مية الباستا، ضفناها على الدجاج بعد ما شوحناه، وحطينا عليه البهارات وفلفل حار. لما استوى ضفنا عليه حليب، كمان ضفنا عليه كريمة، كاستين حليب، كاسة كريمة. okay، طبعا هو خفيف، انا ما بحبه خفيف بهذا الشكل، انت كيفك. فانا هون راح اعمل هون معلقة زبدة ب3 معالق طحين بهذا الشكل، ونضيف كمان عليهم شوية حليب. شايفين؟ هون كمان ضفت قشطة. أنا بحب كتير ال white sauce غني ودسم. لما يكون معنا القوام ناعم بهذا الشكل بتفضلي تحركي فيه وتسوي فيه بهذا الشكل لما يصير ناعم تماما، مشان لما تحطيه ما يكتل، okay، أو ما يعمل قطع، يعني هيك حبيبات، لأنك مش راح تقدري تستعملي ال hand blender لأن فيه دجاج. okay، فأنت بتسويه على جنب، بتزبطيه بال hand blender، بال whisk، بأي شيء، المهم تزبطيه قبل ما تحطيه على ضفناه هون. خلاص، شايفين كيف لما يغلي ما بيسوي معنا هيك حبيبات، لأننا عملناه كتير منيح وسويناه في المقلاية وضفناه. شايفين كيف هيك تقل القوام؟ كمان مش عاجبني، يعني كده هيك القوام تقل، مش عاجبني. كمان ضفت معلقتين نشا مع مي. okay، أنا هذا القوام اللي بدي إياه، فأنتي كيفك، هاي إشي أنتي بتقدري تتحكمي فيه. يعني ضفنا هون الباستا مع شوية من الصوص وحطيناهم هون في البايركس. okay، بعدين ضفنا كمان صوص مع الدجاج. المرة هاي نسيت تماما أحط مشروم، نسيت أحط مشروم أضيف، يعني أنتي كمان ضيفي مشروم، الوصفة بنحط فيها. okay، هون كمان حطينا طبقة وحطينا الباستا الأسباجيتي، بعدين من فوق ضفنا موتزاريلا. okay، أو أشقوان، المضاف عندك، المتاح عندك. okay، شايفين هون عملت كمان صينية البشاميل، خلص معي. عملت تاني معلقة زبدة، معلقتين طحين، فلفل، ملح، ماجي، حركنا كتير منيح، ضفنا الحليب، ضفنا الكريمة، تقل معنا. هون بس ضفت نشا، تقل معنا على طول. okay، وصفطنا الصينية وضفنا عليها موتزاريلا. okay، هلا بندخلهم الفرن، هنحكي لهم الله معكم. شايفين كيف بينادوا عليا، بينادوا عليا. شايفين كيف شكلها وطعمها بيشاهي. هاي اسباجيتي white sauce، اسمها نجريسكو بتشاهي، بس طبعا انا بحبها سايحة ونايحة، هيك الصوص بيبوظ. بيبظ فيها. بس طبعا جاني مكالمة وضلت ساعة، ضلت على السفرة ساعة، فالصوص مسك فيها. فبنصحك تاكليها وهي سخنة على السريع، بيكون لسه الصوص هيك ساخن وبيعمل bubbles وكتير طيبة. عملتها كمان معكم على الصفحة قبل هيك، شوفوها. شايفين كيف الصوص؟ شايفين كيف الصوص؟ يلا bye يا cute، اعملوا like و share. كنتم مع روبي محمد.